السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، عاملين إيه؟ وحشتوني جدًا. النهارده هنعمل معاكم بقى أكلة كده في السريع، مكرونة بالفراخ، بس هنعملها في صينية واحدة، مش هتاخد معاكم في التحضير أكتر من 10 دقايق، لأ، أقل كمان من 10 دقايق. ولادكم هيحبوها جدًا، طعمها لذيذ جدًا، جدًا، جدًا. قبل ما ندخل على الفيديو نسمي الله ونصلي على الرسول، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. أنا كان عندي هنا في صدور فراخ، فقُلت إيه أعمل بها إيه، قُلت يعني أنا كمان تعبانة عندي دور جامد، فقُلت أعمل صينية كده إيه، حلوة وفي نفس الوقت هتعجب ولادكم جدًا، وفي نفس الوقت مش هتاخد وقت معايا في التحضير ولا مواعين كتير بقى ولا زهق ولا أي حاجة، وخصوصًا إن إحنا في المدارس اليومين دول، فإحنا كلنا مرهقين، طلوع بقى ونزول مدارس ودروس، فربنا يعيننا جميعًا يا رب. فقُلت أعمل معاكم النهارده المكرونة بالطريقة دي، سهلة وبسيطة وفي النتيجة يا جماعة بجد تحفة، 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 ولادكم هيحبوها جدًا. أنا جِبت هنا قطع من الصدور الفراخ، وعلى فكرة ممكن تعملوها كمان بالوراك، بس هتبقى أطعم بالصدور. قطعناها بالشكل ده، قطعنا كل الكمية بتاعتي، أنا معايا حوالي 3 صدور من الفراخ، لإن أنا هاعمل قالب كبير، يعني هاعمل صينية كبيرة قطعتها بالشكل ده مكعبات، ومعايا هنا بقى بولة هاحط فيها المقادير بتاعتي، اعذروني لأن عندي دور برد شديد جدًا، ادعوا لي دعواتكم كده. هاحط فيها مَج من الحليب، وهانزل كمان بعصرة من الليمون، وهانزل معلقتين من الزيت، الزيت النباتي ممكن تستبدلوه بزيت الزيتون، بس أنا حاطة زيت نباتي، معايا توم باودر، بصل باودر، بابريكا، فلفل أسود، ملح، مش أكتر من كده، بهارات لو عندكم بهارات فراخ حابين تحطوها يبقى ربع معلقة بس مش أكتر. هاقلب بقى المكونات بتاعتي كلها بالشكل ده، وهانزل بقى بقطع الفراخ اللي أنا مقطعاها. طبعًا أنا آسفة على صوتي، بس وحشتوني قُلت أمّا أطلع أصوّر معاكم، وأعمل لكم كمان حاجة خفيفة وسريعة. هاقلّب الصدور في التتبيلة بتاعتي كويس جدًا، تتشرّب منها كده ونغطّيها. دي أجمل تتبيلة للفراخ اللي إحنا هنعملها النهارده، هاغطّيها كده بورق استرتش، وهنسيبها على جنب بقى، ونبتدي الخطوة التانية بتاعتنا النهارده. أنا معايا هنا طاسة أو حلة على النار، هاحط فيها معلقة من الزبدة كبيرة، معلقة كبيرة، وهاقول لكم ليه دلوقتي. هادوّب الزبدة كده بالشكل ده. هنعمل النهارده كريمة الطهي بقى اللي بنشتري العلبة ب94 جنيه وب100 جنيه وأسعار كده، ويعني في كتير مننا مش هيقدر يشتريها، أو هي صغيرة فهنحتاج منها أكتر من علبة عشان نعمل مكرونة بقى بالوايت صوص، المكرونات الحلوة بتاعتنا، فهنعملها النهارده سهلة جدًا واقتصادية جدًا وهنطلع بنتيجة هايلة جدًا. أنا معايا هنا معلقتين من الدقيق، معلقة من معلقة الطعام العادية اللي إحنا بناكل بيها، وهنبدأ بقى نشوّح الدقيق في الزبدة بالشكل ده لغاية ما أي تكتلات معايا تفُك. جرّبوا كريمة الطهي بطريقتي هتعملوها وهتخزّنوها كمان، يعني بجد تحفة يا جماعة، مش هتشتروها خالص من برّه وهتوفّروا كتير. أنا بدأ يغلي معايا هنا بقى، هانزل بالحليب سرسوبة كده صغيّرة وهافضل أقلّب، أقلّب عشان ما تكتّلش منّي. هنستمر كده في التقليب. طبعًا لو أنا هاستعملها هاحط ملح، لو أنا مش هاستعملها مش هاضيف لها أي ملح خالص، هاعينها كده وأمّا آجي أحضّرها أو أمّا آجي أستخدمها هاحط فيها الملح بتاعها. وإحنا بننزّل كده إيدينا تقليب شغال عشان ما تكتّلش مننا. لأ ده مش اللي بيقول دلوقتي دوّة بشاميل، لأ ده مش بشاميل خالص، جرّبوه بالطريقة دي وهتقولوا لي النتيجة بتاعتكم أو النتيجة طالعة عاملة إزاي. أنا كنت هاعمل لكم فيديو لوحده، بس قُلت إيه فرصة وأنا باعمل المكرونة النهارده أورّيكم الطريقة دي، وخصوصًا إن إحنا مش هنسلق المكرونة، هنستمر هنا بقى في التقليب لغاية ما أحس إن القوام بتاعي بدأ يتقل، نفس القوام بتاع كريمة الطهي.
لو انتم ملاحظين ان القوام بتاعي بدأ يتقل شوية بشوية كده، هجيب معلقة برضو وهوريهولكوا لانه مش باين بالمضرب. هنروح هنا بقى، هجيب معاكوا كده علبة من القشطة، لو عندكوا قشطة من وش اللبن تبقى افضل طبعا، بس انا هنا هستعمل القشطة اللي هي الجاهزة. هننزل كده بكوباية كاملة. شايفين القوام؟ احسن كمان من كريمة الطهي اللي احنا بنشتريها. هنزل كده بكوباية من القشطة، وهندوب القشطة بقى في الكريمة بتاعتنا. انا دوبت كده القشطة بتاعتي في الكريمة. شايفين لونها وجمالها؟ وده كان القوام بتاعي النهاردة. شايفين ما شاء الله بجد حلوة جدا. طبعا ده هندوب القشطة كويس، هنقلب القشطة كويس. انا جبت هنا قارب حطيت فيه كيلو من المكرونة القلم زي ما انتوا شايفينها كده. هنزل بقى بالفراخ اللي انا تبلتها حوالي نص ساعة، ممكن تقعدوها في التتبيلة ساعة ساعتين، ممكن تجهزوها من على بيات وتاني يوم تعملوها، وده يبقى اسهل لكم كمان. هبدأ اوزع الفراخ. انا قلت لكم ان انا عملت 3 صدور من الدجاج على كيلو مكرونة، لان انا عاملة صينية كبيرة ما شاء الله. انا وزعت هنا بقى الفراخ بالشكل ده، وهنجيب بقى بعد كده طماطميتين انا مقطعاهم مكعبات، حابين تعملوا كده حابين مش حابين براحتكم. مقطعاهم مكعبات مش شرايح، وابدا اوزعهم كده بشكل عشوائي خالص في الصينيه او في القالب بتاعي. اسهل طريقه ممكن تعملوا بها المكرونه. مش هتبقى سايحه قوي، وفي نفس الوقت هتبقى طعمها حلو جدا جدا. هتعجبكم جدا، وهتعجب الاطفال بالذات، لان الاطفال كلهم بيحبوا المكرونه وبيحبوا الفراخ بالمكرونه. هنزل هنا بقى بالكريمه اللي انا عاملاها. زي ما قلت لكم هنسويها النهارده وهنعملها في 10 دقايق. هبدأ اوزع كده الكريمة بتاعتي. هنحط بقى على الوش كده جبنة موتزاريلا، حابين تحطوا جبنة شيدر، حابين اي اي جبنة عفوا اي جبنة عندكم حابين تحطوها او تضيفوها او تدخلوها الفرن كده، يبقى وشها حلو برضو من غير لا بيض ولا اي حاجة خالص، وهتبقى سوية حلو جدا معاكم. بس انا هضيف كده شرايح من الجبنة بما انها موجودة عندي في البيت، وهضيف كمان شوية جبنة موتزاريلا. هندخلها الفرن على درجة حرارة 200، هولع عليها من تحت بس لغاية ما احس ان هي بدأت تستوي. وعلى فكرة هي مش هتاخد سوية كتير منكم. وهقول لكم قعدت قد ايه في الفرن، وبعد كده نولع عليها الشواية من فوق. هنغطيها بورق فويل عشان انا عايزاها تستوي، مش عايزاها تاخد لون، يعني انا عايزة المكرونة تستوي، فالحرارة بتاعة الفويل هتستوي معانا اسرع. وده كان الشكل النهائي بتاع المكرونة بتاعتنا النهاردة. طلع بقى خرطة، طبعا هي مش هتطلع متماسكة قوي، تطلع سايحة كده ببعضيها من الجبن، وخصوصا ان انا قطعتها وهي سخنة، احنا بنحبها كده. جربوا المكرونة بطريقتي وقولوا لي ايه رأيكم في الكومنتات. يا رب ما يكونش طولت عليكم كالعادة، ويا رب الفيديو يكون عجبكم. ما تنسوش تحطوا لايك للفيديو وتعملوا شير الفيديوهات بتاعتي. مستنية تعليقاتكم الجميلة. وانتظروني ان شاء الله في فيديو جديد من مطبخ توتة وبناتها. دمتم حلوين في رعاية الله.